السلام عليكم، تبارك الله على جميع الاخوة والاخوات اللي كيتابعونا دائما على البث المباشر ببنكرير 24. كيف ما كتشوفوا اليوم تاني جينا وجبنا لكم الجديد من عند خونا الجوهري شوب بالمركب التجاري بمدينة بنكرير. كيف ما كتشوفوا الاخوان، اليوم راه كاين الجديد تاني في الملابس النسائيه. مرحبا بجميع الاخوان اللي كيتبعونا عبر البث المباشر الدائم. اليوم بغينا نعرفكم على الجديد اللي كاين بالنسبة لبيع الملابس النسائية عند خونا جوهري شوب. كيف ما كتشوفوا اول حاجة غادي نناقش معكم هو المحل. المحل اخوتي كاين في المركب التجاري قرب من مقهى الحمدي بالضبط، كيف ما قلت لكم دائما، وقرب من دار الشباب. اللي سول على الجوهري شوب راه غادي يعطيك المحل فين كاين بالضبط. اليوم تاني راه جايب ال solde وجايب الجديد خوكم جوهري شوب. مرحبا بالجميع باش تعرفوا على الجديد. سمحوا لي باش يدخل معنا كل شيء عاد نبداو باش كل شيء يسمع اش كاين في ال solde. واحد الدقيقة باش يدخل معنا بنادم عبر البث المباشر، وبمن نشاركوا البث المباشر في جميع المجموعات من اجل الدخول الى البث باش جميع الاخوان يعرفوا اشنو كاين في الجديد. مرحبا بكم بمن يطلع شوية ال live، وحنا غادي ندخلوا معكم المحل باش تعرفوا على الجديد اللي كاين عند الجوهري شوب. اليوم راه غادي يكون ال solde وداكشي اللي كان زايد في ال live اللي كان زايد بالثمن، اليوم راه غيدير لي ثمن اخر، فهمتي، ثمن خيالي. وراه غادي نجيو غتعرفوا على المحل ان شاء الله وغادي يعجبكم. المهم تبارك الله عليكم ومرحبا بكم. هذا هو المحل اللي كتشوفوا اللي خاص بجميع الملابس النسائية اللي كتشوفوا امامكم على البث المباشر. اليوم راه غادي يكونوا اثمنه جميلة ورائعة، فيها قبيات، كذلك الجلابه، ال manteau، جميع انواع الملابس النسائية، وغادي تكون بال solde. كيف ما كتشوفوا هذا راه كيبيع خوكم الجوهري شوب، تيبيع الملابس النسائية solde وكيبيع باثمنه خيالية، والثمن اللي كاين عنده راه ما يمكنش تلقاه في شي محل اخر. كاينه الجلابه، كاينه العباية، كاين ال manteau، كاينه القبيه، كاينه الكيطمه، كاين جميع اشكال وانواع الملابس النسائية. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. تبارك الله على خويا العزيز، الله يحفظك. مرحبا بالمتتبعين ديالك، المتتبعين ديالنا، مرحبا بكم كاملين، ومرحبا بك اخويا الحسن وبالناس ديالك كاملين. حنا راه جبنا اليوم ان شاء الله جبنا لهم واحد ال solde اللي هو خطير. يبقاو معنا حتى الاخر، راه غندورهم في المحل نوريهم الموديلات كاملين، ومن بعد راه غنعطيهم ان شاء الله الاثمنه ونعطيهم ال solde الاخرين ان شاء الله. قاد معاهم شي اثمنه، ما تخممش شي الثمن، راك انت عارفني انا كنهرس كتفاجئهم بالثمن، كلشي يلبس، كلشي يعني الاثمنه غيكونوا خيالية. تماما. دخلتي سلعه جديدة، سلعه راه كاينه جديدة ان شاء الله، حتى هي غنوريوها اليوم ان شاء الله. موديلات جداد، موديلات ديال 2016، شي حاجة ما نعاودوش الهضرة. تفضل. مرحبا مرحبا اخويا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. بسم الله. بسم الله. كاينه هذه خويا اللوينات ديالها، موديلات راه مخلطين، نمشي معاهم وحده وحده. هذا راه موديل جديد تا هو يلاه تحط، وكاين هذا راه بصديف، راه déjà تيعرفوه، خدام اللوينات ديالو. هذا سلسلة اللوان، هذا تا هو جديد، manteau سلسلة dégradé، اللوينات اللي فيه 5 ديال اللوينات. كاينه هذه كسوه طريزه، راه هي معروفة عند ال clients ديالنا الحمد لله كاملين، اللوينات اللي فيها. و les tailles راه كاينه L XL double 3. ها الجديد اللي دخل، يلاه دخلت غير اليوم، هذيك كسيوه كاروات بال plis سيوره والقب. اللوينات، فيها خمسة ديال اللوان. هذه راه باقي يلاه تحطات غير اليوم، وتا هي غندخلها لهم ال solde، دايرة 180 درهم، وتا هي غتمشي مع هادو 130 درهم. 130 درهم. 130 درهم. يعني هادشي كامل اللي يلاه كتشوفوا دخلات غير اليوم، 130 دخلتها درهم. معاهم ال solde. وهذه يلا دخلات راه 130 درهم. المكان اللي كيسولوا عليه الناس في التعاليق، دائما كنقول لكم المركب التجاري قرب مقال حمدي، قرب دار الشباب. هذه حتى هي راهي الثوب ديالها كاشمير rayé، حتى هي الطريزه، واللوان اللي فيها راه فيها ما بين خمسة حتى ستة اللوان. كاينه هذه زيبرا، déjà عارفين الناس، خدامه مزيان. اللوان اللي فيها و les tailles راه هي من L حتى لل trois. الناس ديال الخمار ها هما، حتى هما راه ما نسيناهمش. ناس كيديروا الخمار راه جاتهم تا هما شي جلابه حاجة باللوينات simple. وبشكيلات. ها انتم كتشوفوا في جلابه بجميع اشكالها. وما تبقى خويا راه كاين هذا، كاين هاد الكسوة، كاين هاد l'ensemble هو بالسروال، كاين manteau طرزه، كاين هاد الموديل هذا راه كلشي تيسول عليه، راه هو موجود. جاو عندنا شي ناس وسولوا ما لقاوش، راه هو كاين اللوان اللي فيه. كاين trois pièces. اجي معايا خويا الحسن، هادي راه اللي جاو الاولين، الخمسة اللي غيجيو الاولين غيديوها ب 1000 ريال. 1000 ريال هذه. 50 درهم. 1000 ريال لا غلا على لحقاش مسكين. بقاو عندي فيها خمسة بياسات، اللي جاو خمسة الاولين راه غيديوها ب 50 درهم. 50 درهم هذه. هادي حتى هي راه تابعه لهذا الصف هذا، حتى هي 130 درهم. 130 درهم حتى هي. انتم شو اللويين والديكور، لوينات simple، داكشي عائلي classe زوين. هادي راه فيها ماشي مشبوه. فيها من L حتى ل 5 هذا الموديل. من L حتى 5. من جميع L les حتى tailles. ل 5. حتى الناس اللي هما فيها هادي راه ما نسيناهمش. كاين هذا ديال الكريب راه ما داخلش في ال solde. كاينه هادي راه هي داخله حتى هي 130 درهم. 130 درهم. اللوان ديالها. اللوين ديال 2600 ريال الجلابه. كاين هادي اخويا الحسن، راك انت عارف شحال كانت دايره. هذه حتى هي راه كانت طالعه وكانت كتخلع بنادم كاع هي دابا مدلول. حتى هي دخلنا عليهم ال solde سيدي، 130 درهم. 130 درهم. باقي فيها اللوان. هذه كانت هي اللي ما كانتش في ال solde. ما كانش في ال solde، دابا راه دخلناها لل solde. ها هي. عندنا 2600 العباية درهم. بالشال. ها العباية ثاني، وهاي الناس اللي ديال بغات الناس ديال السعودية والامارات حاجة. وقطر. ما كاينش 400 درهم، ما كاينش 500 درهم. الثمن راه مناسب، راه ما داخلاش لل solde، ولكن الثمن راه هو زوين. ها هي ما داخله ال solde، ولكن الثمن راه مناسب وخيالي. العزيز عليها تلبس العبايه، هذه راه داخله ال solde اللي كتشوفوا حداها. انا خويا قفطان بصديف والحزيم، اللي عندها شي مناسبه، راه اللوان فيه 10 ديال اللوان. انا معلق اللوان. غير ثلاثه، فيه 10 ديال اللوان. 10 فيه الالوان الزراق، وجميع les tailles. فيه الزراق، فيه الكحال، فيه ال rose، فيه الخزي. و les tailles. كيبان لك les designs اللي فيه كيفاش داير. les tailles فيه ال XL double 3، XL double 3، ال XL كتلبس L وال XL. عندنا جليليبه هي راه جديده، فيها كريب كوريا، شي حاجة من اخويا. يلا دخلات الجلابه. هادو انتم كلهم هاد كتشوفوا الموديلات، عندنا ال style واحد ديالها جوج ثلاثة والديكور. أربعة خمسة موديلات جداد كلهم. موديلات هادو كلهم جداد، هما ستيلات أنا العباية والاثمنه هادي بلا فوار. خياليه. وما تنساوش راه كاين الجملة وكاين التسقيط. انا اللوينات اللي كاينين في العباية، هادي بلا فولار، وهادي راه هي بالفولار ديالها، هادي بالشال ديالها، وهادي بلا شال. هادي عباية بلا شال، شوف. المؤلفه. فيها جميع اللوينات، وهادي بالشال ديالها ها هي. وعندنا هادي راه هي خاصنا نحلوا لهم شي بياسه باش يشوفوها. جلابه، خليك معايا هنا، انا غنجيب بياسه جلابه بالقفطان ديالها. هادي جلابه بالقفطان ديالها. ها انتوما ما كاين ال solde والاثمنه الخياليه. حل اخويا حل، يشوفوا انا الجديد. القفطان. ها القفطان شفتوه. قفطان مخدوم بالراندا. القفطان ها هو مخدوم بالراندا. حاجة جديدة بالراندا. ها الجلابه ديالو، الثمن راه ثمن مناسب، ما كاينش 12000 وما كاينش 20000 وما كاينش 14000، الثمن راه هو مناسب. ها الجلابه والقفطان ديالها، وراه فيها اللوينات، فيها 10 ديال اللوان. ونكملوا معاهم اخويا الحسن. عندنا هاد الموديل، واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة، غيكونوا 100 درهم. واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة، باش ماشي شي وحدين يجيو يلقاو مع ال client ديالنا، ما كنبغيوش نلقاو معاهم مشكل. ستة. ستة الموديلات 100 درهم. واحد ستة الموديلات جوج، 100 درهم ثلاثة، الإخوان. أربعة خمسة ستة. كيف ما هادو كتشوفوا 100 انتم درهم. كاين هذا الموديل ها هو باللوينات ديالو ب les tailles ديالو. كاين الموديل الثاني ها هو وحده، حقلوا عليه في ال live. وكاين الموديل الثالث ها هو، والموديل الرابع ها هو وحداكم، والخامس ها هو، والسادس. في جميع اللوينات، فيهم جميع les tailles ب 100 درهم. 100 تفوت هاد الموديلات اللي هضرنا معاك. كاينه موديل اللي دايرة 2600، وكاين موديل الاثمنه ديالو كتبقى اثمنه غيتصاوب معاك فيها على حسب اللي باغي بالجملة وعلى حسب اللي باغي بالتقسيط. ودوك الناس اللي غيجيو لدوك الجلابه اللي ب 50 درهم، دوك اللي غيجيو الاولين هما اللي غيديوها بداك الثمن المناسب والخيالي. دائما الجوهري شوب الى جا كيجيب معاه الجديد لجميع النساء المغرب. مرحبا بكم. ها انا خويا حتى هذا راه غادي نهبط لهم فيه الثمن. ال manteau راكم شفتوا بشحال. الا رجعتوا ال live ديال البث المباشر اللي درت لكم مسبقا غادي تشوفوا الثمن ديال هذا ال manteau بجميع اللوينات وبجميع les tailles. دابا راه بيعطيكم شي ثمن مفاجئ انا ما عرفتوش، انا واحد مني منكم حتى انا طالق ودني وكنسمع. ما غنقولوش لهم 100 درهم. غادي نخليوه لهم ب 90 درهم. 90 درهم لا غلا على مسكين. اللي جات غتلبسو ب 90 درهم. manteau ب 90 درهم في جميع اللوينات. كل واحد راه فيه ال S وال M وال L وال XL وجميع les tailles وجميع اللوينات 90 درهم لا غلا على مسكين. كلشي غيلبس غير يجي هزي ال manteau ولبسي. عرفتي هذا كي كيجي مع الجين ومع ال classe ومع الصباط ومع ما نعاودو هضره مع ما لبستيه يجي معاك. وراكم عرفتوا ان البرد دابا راه حتى اللي بغى يدير شي، حتى بالنسبة لجمعيات المجتمع المدني اللي باغيين يديروا شي حمله ديال الملابس للدواوير راه ممكن يجيو عنده، راه غيحسب لهم اثمنه خيالية. وغادي ندخل لهم حتى هذا اللي كان 130 درهم حتى هو 100 درهم. حتى هو ب 100 درهم. هو كان داير 130 درهم. وريهم ال manteau، ها هو كان داير 130 درهم، ها هو خلاها لكم 100 درهم لا غلا على مسكينه الاخوان. ها انت خويا او بال quantité و كي بغيتي 100 درهم. جميع اللوينات وجميع الشكيلات ولا غلا على مسكين، وكل شيء يلبس واللي عنده واللي ما عندوش. مرحبا بالجميع، دائما كنجيو وكنجيبوا لكم الجديد. حنا كلنا مع وليدات الشعب، كل شيء يلبس ومرحبا. حنا جينا هنا باش كل شيء يلبس، اللي عنده يلبس. وحنا كنتمناو نلقاو بزاف ديال المحلات بالرحامنه اللي كيخدموا على ال solde بحال الجوهري شوب ويتنافسوا في ال solde، لان الناس راه من ناحية الملابس او الاواني المنزلية او راه ما كيلقاوش ال solde. 100 درهم. ها انتم 100 درهم، 150 درهم، 100 درهم، 150 درهم باش كان دايرة 100 درهم. كلشي غيلبس 100 درهم مع البرد. ها انتم 100 درهم لا غلا على مسكين، كلشي 100 درهم الاخوان. ها انتم غير يعقلوا معايا على كل حاجة بالثمن ديالها، كل حاجة بالثمن ديالها 100 درهم. الا زاد عليك رجعي ال live تلقيه ليه، قول لي انت شحال قلتي، قول لي اسمع زيادة اللي قلتها هي. رجعي ال live وقولي لي الحسن سمع اش يقول الحسن. فهمتي؟ هي 100 درهم. شحال هنا؟ 70 درهم. واه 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 قبيه 70 درهم. جميع اللوينات، قبيه classe simple وقبيه فيها ستيلات واللوينات والديكور لا غلا على مسكين. ها هما انتم هادو 100 درهم والقبيه 70 درهم. 70 درهم قبيه 70 درهم. ها هي فيها لوينات، وهنايا 100 درهم بالسروال ديالها ديال البرد غير لبسي. هادو راه 220 درهم، 180 درهم. كانوا ب 4400 ريال باش كانوا الاخر 180 درهم، الاخر 180 درهم، 3600 ريال. ها هما دابا ولاو غير ب 100 درهم، 2000 ريال. اللي يسمعونا الناس اللي ما تعرفوش بالدرهم، راه كاينين امهات ديالنا اللي كيتبعونا ولكن ما كيعرفوش الاثمنه بالدرهم. الوالدة سمعي الثمن، هذه بقات ب 2000 ريال، كانت كدير 3600 ريال، وصحاب الدرهم راه 100 درهم، هذه 70 درهم اللي هي 1400 ريال، باثمنه جد مناسبة وخياليه. ومرحبا بكم عند خوكم الجوهري شوب. 70 درهم، 1400 ريال، 1400 ريال. الجوهري شوب راه محيح وراه كيتعاون وراه كيتعامل. يمكن ما شربتش دوايه اليوم ولا ما عرفتش اخويا، خفتك كتقلب وجهك على الناس ولا شي حاجة من اللي وقفوا عليك تقول لها لا سيري عند الحسن قلبي عليه. لا والو، اللي كاينه كاينه، هي اللي كاينه 70 درهم لا غلا على مسكين، 1400 ريال. وهادشي راه الخيال العلمي اخويا. ال caniche 100 درهم، ها هي ال caniche 100 درهم، كيبيعوها ب 4000 6000 5000 3600، ها هي ب 100 درهم. وال caniche المليح اخويا، ما كنعطيش ديك ال caniche. شتيه ال caniche المليح. ها انتم ها هي شو ال caniche، ها هي لا غلا على مسكين 100 درهم. يلا سيري جيبيها ليا من شي محل 100 درهم، هتلقاي ملبسها المانكا ومهلي في المحل وممكن يشير عليك بثمن خيالي. هادو تالين، هادو تاهما 100 درهم، 100 درهم. الملابس رائعة وجميلة وبستيلات زوينة وبلوينات زوينة عند خوكم الجوهري شوب. مرحبا بكل نساء المغرب، مرحبا ببناتنا خواتاتنا ووالدينا عند خونا الجوهري شوب الخاص ببيع جميع انواع الملابس النسائية. 70 درهم. مرحبا. 70 درهم، كلشي. 70 درهم، 14 100 ريال، 14 100 ريال سيدي. لا ما بقاش سيدي، قبل ما نجمعوا نمشيو شي سوق اخر. مرحبا بكم النساء. مرحبا. مرحبا. كيف قلنا اخويا الحسن، انت عندنا هذا الصف كامل 130 درهم. هاد الصف كله 130 درهم اللي هي 2600 ريال. هاد الصف كامل اللي كتشوفوا فيه جميع les tailles، الغليظة والرقيقه، كلشي يلبس جميع les tailles، 2600 ريال. سير اخويا العزيز. هاي مشات كامله. مشات كامله، غتحبسها 1000 ريال. غتدوز غتحبسها 1000 ريال. 1000 ريال هي اللي غتحبسها. ها هي حبستها 1000 ريال هنايا، لا غلا على مسكين. هذا العدد اللي بقى ديال 1000 ريال عدد مناسب. اللي جاو الاولين بغا يدوهم ب 1000 ريال ديهم، الله يجعلها تبديهم بربعه، الله يسهل عليها. ما عندناش مشكل. وكاينه هذه حتى هي ب 130. كاينه هذه ب 130. ما داخلاش في ال solde. هذه ما داخلاش في ال solde. ثمن مناسب. كاينه هذه 130. 130. 130. 130. هادو ما داخلينش في ال solde. هادو ما داخلينش في ال solde لان يلاه جاو، ولكن السيمانة الجاية غيوليو هادو هنا وغيولي ال style الاخر داخل هنا على حسب الاثمنه. مرحبا بكم. وكاين هذا 100، هذا 100، هذا 100، هذا 100، هذا 100، هذا 100. مرحبا بالجميع، لا غلا على مسكين. مرحبا. مرحبا بكم. واللي جا عند خونا الجوهري شوب دائما كيفاش انا في هاد بن قرير، وصراحة الله كيعجبوني الناس اللي كيجتهدوا وكيجيبوا الملابس باثمنه. الجمال اخويا الحسن، الناس الجماله راه ثمنهم راه بوحدو. ثمن ماشي بحال هذا. لا، الثمن ديال الجماله راه بوحدو، ماشي ثمن التقسيط. ثمن التقسيط راه 130. حتى العيالات اللي كيبيعوا يشريو بوحدو، اللي بغات تبيعو تشري في تليفونها ولا في فراشه تجي مرحبا بها. العيالات اللي كيبيعوا يشريو في الصفحات ديالهم او كيبيعوا يشريو في الزناقي، النساء، الامهات، كاع اللي كيبيعوا يشري وخاصينهم الملابس، لا من الملابس الداخلية ولا من الملابس الخارجية ولا من كل شيء، يجيو عند جوهري شوب. صحاب الجمله. مرحبا بهم. صحاب الجملة بالتقسيط، بنادم باش يتعذب ويمشي لكازا ويجيب نفس السلعة وبثمن زايد على هنا. هذه راه كتخرج من المعمل، مريحين كيصاوبوا فيها الحريفيه في المعمل، كتهز تتقاد l'emballage ديالها وكتعطى الجوهري شوب وكيدخلها الكاميو الجوهري شوب الى مدينة بنكرير اقليم رحامنه باش يدير لها الثمن رمزي ومناسب لجميع السكان وساكنه الرحامنه. وتبارك الله عليكم ومرحبا بكم. وفرنا عليهم اخويا الحسن كاع الاتعاب، اللي غيمشي وغيقلب حنا جبنا لهم المعمل حتى لحداهم. هاد الثمن هذا راه ما يلقاوش، واخا يمشي بنادم يقلب، ولكن هنا راه ما غيلقاوش هاد الثمن، الثمن اللي هو مناسب لا للجمال ولا للباس. حنا حاطين واحد الثمن راه زينا المعمل وجبنا لهم هنا، وفرنا. نعت لهم في العنوان مزيان. العنوان راه هو كاين في مركب قرب من المقهى ديال الحميدي وقرب من البغداديه. قرب مقهى الحمدي والبغداديه. ها انتم كتجيو عند دار، باش نعت لكم، انا عارف البلاد مزيان. كتجيو قدام دار الشباب فين كاين سناك ايت ماتن وداك الشيء، كتلقاو ديك القيصريه اللي كتدخلوا منها بحال داخلين عند ال marché، واحد القيصريه اللي كتدخلوا منها فيها الجامع، مع كتدخلوا منها كتلقاو واحد المحلات كيبيعوا البال. دوك المحلات اللي كيبيعوا البال، الزنقة ديالهم اللي قلتوا لي عافاك قهوة ديال الحمدي، غيقول لك راه هي en face معاكم، راه في الجنب ديالها كاين هو الجوهري شوب. واللي تلف وما عرفش كاع المكان راه يهز النمره، راه حاطين النمرة وحاطين الرقم ديال الجوهري شوب في ستادي، ويتصل به ويجيبوا حتى لعند المحل. ومرحبا بالجميع. الناس نقولوا لهم مرحبا بكم. اللي جا المحل راه يكتشف شي حوايج اخرين، راه كاين تريكو بوحدو، كاين l'ensemble ديال الخيط جاكار، كاين شي حاجة رقيقه. المهم اللي جا المحل راه يكتشف بزاف ديال الحوايج. وكنقول لكم مرحبا بكم وشكرا بزاف. وكنقول من المتتبعين ديالك يدعيو معاك بالشفاء ويقول لك الله يسهل عليك، لانك ديما كتدبر لهم على الهوتات، وهذا المحل راه ديال الهوته. وكان ان شاء الله راه حنا خدامين باش نطيحوا شي ثمن اللي يكون قل من هذا الثمن هذا. الله يحفظك اخويا. لهم هذا راه محلهم، ومرحبا بكم والله يسهل عليك ومرحبا للجميع. تبارك الله على العزيز، وتحية لكم والله يفرحكم والله يعطينا الشتاء على قد النفع. السلام.